نسايمك يا ليل الشتاء تنبش المنصاب، تسامر خفوق التالي الليل شاعيته، مقادير مكتوبة من الواحد الوهاب تهيض شعور اللي جروحه مخاويته. أدور على السجة وفي قمة المرقاب وعلى البال يا قفر من العام ما جيته. أدور على السجة وفي قمة المرقاب وعلى البال يا قفر من العام ما جيته. فهدت العذر ما دام جال المدايح باب، عتيبي مواجيب الرياجيل نصيته مع لكن زود. فهدت العذر ما دام جال المدايح باب، عتيبي مواجيب الرياجيل نصيته. لا حد يلحق النادر مشاريه ولا عتاب يصون القصيد وعزة النفس مغنيته. وانا مبتعد لا شك ما هو بلي اسباب، مشاغل لكن اليوم حله وتوقيته. اواكب هواجيس كمن رايح الصباب، لي اهل تثعون ثرى نجد مسبيته. هنا مطلع الشاعر توقف بلاش ازهاق، لاجل شيخ مقدر دعاني ولبيته. هنا مطلع الشاعر توقف بلاش اسهاق، لاجل شيخ مقدر دعاني ولبيته. يا ذاك الشموخ المعتني خيرة الاصحاب، يا حرز المكين وبالكرم بايع نصيته. انا يوم وقتي قام يلحق على المشهاب، ما غاب اتصاله من عزومه مقويته. ابن صالح منومس ربوعه مع الاجناب، ما قد قالوا المجوب يا العير خليته. سلامي على سلطان بن قاف بعد غيابه، لو كان غيرك العضيله ما غنيته. سلامي على سلطان بن قاف بعد غياب، ولو كان غيرك العضيله ما غنيته. بدون احتقار بكل طيب عريب انساب، هذا الشيء بالخاطر لسلطان بديته. وريث الشداد وشيخته تعتقال ارقاب، بشاشة وطلق حجاج مجرع بيته. من المجد يا سلطان يا مجري الهياب، يا ابو خالد الفنجال الاول تقهويته. عوايد طيب وتعطي الحق للطلاب مقريطهم من المجد والقول حميته. عوايد طير وتعطي الحق للطلاب مقريطهم من المجد والقول حميته. مواقيف حمران النواظر تحل انشاب، لو المجد ينطق قال المطير مكفيته. سلامتكم.